النهاردة هنفتح صفحة من تاريخ مصر ونقارن بين اتنين من أقوى الملكات اللي مش بس غيروا السياسة لكن غيروا معنى الفاشن كله. حتشبسوت ونفرتيتي. يلا بينا. Exciting. Stop. ازيك يا جميلة؟ اهلا بيك في برنامجنا شنطة فاشن رودانيا ستايل مع نيهال رشاد. هنبدأ بحتشبسوت، القوة في زي الراجل. اول فرعون انثى لبست التيجان الملكية حتى الدقن المستعارة علشان تثبت انها ند للراجل كانت حتشبسوت. لبست الزي الرسمي الكامل للفرعون، رسالة سياسية قوية، أنا الملك مش الملكة. معابدها لسه منقوش عليها صورها بالتيجان والملابس الرسمية. الفاشن هنا كان أداة سلطة تخليها في نفس مكانة الراجل. ثانيا نفرتيتي، الجمال قوة نعم. نفرتيتي كانت رمز عالمي للجمال لكن كمان كان ليها نفوذ سياسي. تاجها الأزرق الطويل بقى أيقونة خلدها آلاف السنين. لبسها كان أكتر أنوثة ورقة لكن في نفس الوقت مليان فخامة ومجوهرات. نفرتيتي أثبتت إن الأنوثة مش ضد السياسة، بالعكس ممكن تكون سلاح سياسي ذكي. المقارنة هنا مع إنها غير عادلة لأنهم الاتنين أقوى وأحلى وأحسن من بعض. إن حتشبسوت استخدمت الفاشن عشان تقول أنا زي الراجل وليا نفس القوة، لكن نفرتيتي قالت أنا ست وجمالي وأنوثتي هم قوتي. كل واحدة فيهم استخدمت الفاشن كرسالة سياسية بطريقة خاصة، ولحد النهاردة حتشبسوت بتلهم مصممين بيكسروا قواعد اللبس للرجالة والستات زي يافين سانت لورنت لما اخترع توكسيدو للستات. أما نفرتيتي أيقونة للجمال الكلاسيكي، وشفنا تاجها الأزرق وألوان مجوهراتها بتتكرر في عروض أزياء كبيرة، الأزياء العالمية. الاتنين أثبتوا إن الفاشن مش موضة وخلاص لكن لغة سياسية واجتماعية. من حتشبسوت اللي لبست زي الراجل عشان تثبت قوتها لنفرتيتي اللي حولت أنوثتها لأيقونة سياسية. الفاشن عمره ما كان مجرد لبس، الفاشن هو سلاح بيصنع قوة وأحيانا بيخلد أسطورة. وكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا عن الأزياء وتاريخها المثير. يا رب تكونوا استمتعتوا واستفدتوا بمعلومة جديدة عن حتشبسوت ونفرتيتي، أيقونتين الجمال والفاشن. الأزياء مش بس ملابس، دي جزء من هويتنا وثقافتنا. وبجد أنا مستنية رأيكم في الستايل بتاعي، وهل المعلومة كانت مفيدة لكم ولا لأ؟ وما تنسوش تتابعوا رودانيا ستايل على الفيسبوك وعلى الانستجرام @رودانيا ستايل، وزوروا موقعنا www.rodaniastyle.com. استني الحلقة الجاية من شنطة فاشن رودانيا ستايل، يمكن نروح بلد جديدة أو نرجع لزمن بعيد. وافتكروا دايما life is a party, dress like it. Bye. Stop.